أمريكا تثني على التحرك المصري، والسعودية تعتبر أن أمن مصر جزء لا يتجزأ من أمن المملكة. والجزائر تواصل جهودها لحل الأزمة الليبية سياسيا بملف بات أقرب إلى الحسم العسكري بعد أن لوح الرئيس المصري عبد الفتاح السيسي بالتدخل المباشر لمواجهة التمدد التركي. مصادر سياسية مصرية تقول أن خطاب الرئيس السيسي يهدف إلى التأكيد بأن بلاده ليست في موقع ضعف، وأنها قادرة على حماية حدودها الغربية وعمقها الاستراتيجي داخل الأراضي الليبية. البيت الأبيض يحسم خلال أيام موقفه من مشروع إسرائيل ضم أراضٍ فلسطينية في الضفة الغربية، والرئاسة الفلسطينية تحذر أن الأيام العشرة القادمة حاسمة لتحديد مصير عملية السلام بأسرها. والأردن يؤكد أنه لا سلام دون إقامة الدولة الفلسطينية وعاصمتها القدس الشرقية. وزير الخارجية العراقي يؤكد أن توسيع التعاون مع دول الخليج العربي يعد من أولويات السياسة الخارجية لبلاده. والسفيرة الأمريكية لدى الكويت تشدد أن التوصل إلى حل دائم للنزاع الخليجي هو مفتاح إحلال الاستقرار والأمن الإقليميين. الرئيس الأمريكي دونالد ترامب يحث على إبطاء اختبارات الكشف عن كورونا، ويصفها أنها سلاح ذو حدين وجائحة تدفع إلى تقارب عماني أكثر مع جيرانها الخليجيين. نشرة الأخبار من صوت العرب، أهلا بكم. نبدأ من التطورات المتسارعة في الشأن الليبي، حيث قالت المتحدثة باسم وزارة الخارجية الأمريكية مورغان أورتاغوس إن خطاب الرئيس المصري عبد الفتاح السيسي يؤكد على أهمية أن تعمل ليبيا وجيرانها والجهات الفاعلة الخارجية معا لتعزيز وقف إطلاق النار. وأضافت أورتاغوس أن الخارجية الأمريكية تؤكد دعمها للجهود المصرية للعودة إلى المفاوضات السياسية التي تقودها الأمم المتحدة، وتشمل مجموعة أكبر من الأصوات الليبية. وشددت المتحدثة الأمريكية أن الولايات المتحدة تدعم رغبة الليبيين في وضع حد للتدخل العسكري الأجنبي والامتثال لحظر الأسلحة الذي تفرضه الأمم المتحدة والالتزامات الأخرى التي تم التعهد بها خلال مؤتمر برلين في يناير الماضي. أعلنت الحكومة السعودية أن أمن مصر جزء لا يتجزأ من أمن المملكة، مؤكدة وقوفها إلى جانب مصر في حقها للدفاع عن حدودها من التطرف والميليشيات الإرهابية في المنطقة. وعبرت السعودية عن تأييدها لما أكده الرئيس السيسي أن من حق مصر حماية حدودها الغربية من الإرهاب. ومن جهتها أعربت دولة الإمارات العربية عن دعمها لما ورد في كلمة الرئيس المصري، مؤكدة تضامنها ووقوفها إلى جانب مصر في كل ما تتخذه من إجراءات لحماية أمنها. وعبرت وزارة الخارجية الإماراتية عن تقديرها للجهود المصرية الرامية إلى التوصل لتسوية سياسية شاملة في ليبيا، خاصة مبادرة القاهرة، مشيرة أنها متسقة مع جميع القرارات الدولية. وكان الرئيس المصري عبد الفتاح السيسي حذر من تدخل مباشر للقوات المصرية في ليبيا، إذ واصلت قوات حكومة الوفاق تقدمها نحو سرت التي يسيطر عليها جيش حفتر المدعوم من القاهرة. وقال الرئيس السيسي أثناء تفقده وحدات الجيش المصري في المنطقة العسكرية الغربية أن بلاده تقف اليوم أمام مرحلة فارقة، مضيفا أن تهديدات مباشرة تتأسس على الحدود وتتطلب التكاتف والتعاون مع الشعب الليبي والدول الصديقة لحماية البلاد والدفاع عنها من العدوان الذي تشنه الميليشيات المسلحة الإرهابية والمرتزقة بدعم كامل من قوى خارجية. إذا كان يعتقد البعض أنه يستطيع أن يتجاوز الخط سرت الجفرة، ده أمر بالنسبة لنا خط أحمر، خط بالنسبة لنا خط أحمر. وبالمناسبة احنا عمرنا ما كنا غزاة لحد ولا معتدين على سيادة حد، ولو كنا احنا بنفكر كده كنا ممكن نعمل الكلام ده من سنة واثنين وثلاثة واربعة، لكن احنا احترمناكم عشان احنا بنحبكم، وما تدخلناش عشان احنا مش عايزين يذكر لنا التاريخ ان احنا تدخلنا في بلادكم وانتم في موقف ضعف. لكن الموقف الآن مختلف.
الموقف الآن مختلف. النهاردة الأمور في المعادلة معادلة الأمن القومي أو الأمن القومي العربي، الأمن القومي المصري والليبي بتهتز. وإذا لم نكن مدركين لذلك ومستعدين لتقديم التضحيات اللازمة والمواقف الشريفة اللازمة مننا كلنا، وبقول لما نيجي نقول للقوات دي تتقدم، هذه القوات ستتقدم تحت لا استنوا، لا هتتقدم وانتم موجودين فوق منها. ايوه نعم، ستتقدم هذه القوات وشيوخ القبائل والقبائل الليبية على رأسها. وعقب موقف الرئيس السيسي توالت ردود الفعل، إذ قال مراقبون سياسيون إنه فتح الباب أمام احتمال تدخل عسكري مباشر في ليبيا لوقف تقدم قوات حكومة الوفاق المدعومة من تركيا. واعتبرت مصادر مصرية أن الخطاب يهدف إلى التأكيد بأن مصر ليست في موقع ضعف، وأنها قادرة على حماية حدودها الغربية وعمقها الاستراتيجي داخل الأراضي الليبية، لكن ذلك لا يعد إعلان حرب، ولكن تأكيده على تمسك بالسلام من موقع قوة مع الاستعداد للحرب إذا وقعت. المزيد في سياق التقرير التالي مع مراسل صوت العرب من القاهرة محمد زهران. في سعي واضح لإظهار القوة، اصطفت هذه الآليات العسكرية التابعة للجيش المصري على مدى البصر في عمق المنطقة الغربية الملاصقة مع الدولة الليبية، والتي تشهد تحديات جسام في هذه الآونة. اصطفاف تلك المعدات في هذه المنطقة تحمل رسائل عديدة وهامة، ولعل في مقدمة الرسائل هذه أن التدخل المصري المباشر في ليبيا أصبح قريبا من أي وقت مضى، ولا سيما بعد أن باتت الشرعية تتوفر فيه. التدخل المصري الشرعي في ليبيا عزه مراقبون لعدة أسباب، وكان من أهمها مع التدخل التركي الواضح جدا لجانب الميليشيات المسلحة والجماعات الإرهابية في ليبيا. بات المجتمع الدولي قلق، وباتت مصر أكثر قلقا باعتبار أن ليبيا جزء من الأمن القومي المصري، حدود تزيد عن 1200 كيلومتر طول، وده رقم ضخم جدا. أعتقد أنه الشعب الليبي رافض بشكل واضح للتدخلات التركية في ليبيا. أيضا نهب ثروات ليبيا والتي تمتلك 5 احتياطي نفط على مستوى العالم ربما هو الهاجس الأكبر لتدخل تركيا داخل الدولة الليبية. ويشير المراقبون أن سياسة الدولة المصرية قائمة على الاحترام المتبادل مع جميع الدول، ولا سيما مع دول الجوار، ولا تسعى أبدا في التدخل في الشؤون الداخلية لتلك الدول، وأن عقيدة الجيش المصري قائمة على الدفاع فقط عن أمن وحماية البلاد. الحقيقة أنه مفهوم الأمن القومي لا يتوقف عند حدود الدول، لكن يمتد إلى مساحات مختلفة من الدول المجاورة. الغريب أن هناك الذين هللوا لدخول أردوغان وتركيا في ليبيا رغم بعد المسافة ووجود دول فاصلة كثيرة جدا بين تركيا وليبيا، هم أنفسهم الذين يرفضون تدخل الجيش المصري ويحذرون من تدخل الجيش المصري في ليبيا. لماذا حلال أو مقبول أن تحتل ليبيا تركيا دولة ليبيا وتسيطر عليها لنهب ثرواتها، وليس مقبول أن تدافع مصر عن أمنها القومي، أن تستجيب مصر لنداء الأشقاء الليبيين للدفاع عن مقدراتها ومنع سقوط الدولة الليبية؟ وكانت مصر قد أعلنت عن مبادرة لتسوية شاملة في ليبيا أطلق عليها إعلان القاهرة، حيث ارتكز هذا الإعلان على كل مكونات الشعب الليبي، ويزكي الأخوة في ليبيا والتوصل إلى حل يشمل كل المجتمع الليبي دون إعطاء أي ساحة للميليشيات الإرهابية المسلحة، وإنما من خلال حوار يضم كل أبناء ليبيا وانتخابات ليبية تتم دون أي تأثير من أطراف خارجية أو ميليشيات مسلحة. التلويح بالتدخل المصري الشرعي المباشر في ليبيا خيار لم تكن لتسعى إليه الدولة المصرية في يوم من الأيام، لكن الواقع فرض نفسه في هذه المعادلة، فالتحديات الجسام التي تواجه العمق الليبي تنعكس بشكل سلبي على الأمن القومي المصري، ومن ثم وجب على الدولة المصرية أن تتعاون مع الجانب الليبي في العمل على مواجهة هذه التحديات الجسام. القاهرة محمد زهران، صوت العرب.
اعتبرت الإمارات أن الدعم العربي الكبير لكلمة الرئيس المصري عبد الفتاح السيسي بخصوص ليبيا مؤشر واضح على رفض العالم العربي لاستباحة سيادة بلدانه من قبل الدول الإقليمية. وقال وزير الدولة الإماراتي للشؤون الخارجية أنور قرقاش في تغريدة على تويتر إن الضعف الحالي للنظام العربي طارئ، والمواقف المبدئية الداعية للعلاقات المتوازنة والصائنة للاستقرار والسيادة ستبقى راسخة. وكان وزير الدولة للشؤون الخارجية في الإمارات قال إن تركيا استبدلت علاقات الجيرة والاحترام ببرنامج توسعي يرى العالم العربي فضاء استراتيجيا للأحلام التاريخية. وأضاف قرقاش عبر تغريدة أخرى إنه عبر سنوات عززت علاقات الجيرة والاحترام وتصفير المشاكل الروابط الاقتصادية والسياسية بين تركيا ومحيطها العربي وحل محلها بكل أسف برنامج توسعي وزعامة يرى العالم العربي فضاء استراتيجيا. وكانت دول عربية كثيرة أيدت حق مصر في الدفاع عن نفسها إزاء التطورات على الأراضي الليبية، وذلك بعد إعلان الرئيس المصري يوم السبت الماضي أن الجيش المصري قادر على الدفاع عن مصر داخل وخارج حدودها، محذرا أنه لن يسمح بأي تهديد لحدود مصر الغربية، ومشددا أن مدينتي سرت والجفرة في ليبيا هي خط أحمر بالنسبة لمصر. قال الرئيس المصري خلال تفقده عناصر المنطقة الغربية العسكرية بأنه لن يسمح بتهديد أمن مصر، وأنها لم تكن يوما من دعاة العدوان وكانت تعمل على تأمين حدودها وأمنها القومي، وأن أمن مصر يرتبط ارتباطا وثيقا باستقرار المنطقة. وأوضح الرئيس المصري أن تجاوز منطقة سرت والجفرة خط أحمر، ولم تكن مصر تريد التدخل في شأن ليبيا، ولكن ما يحدث الآن يهدد الأمن القومي المصري والعربي. وفي هذه الأثناء أكد وزير الخارجية المصري سامح شكري أن مصر تسعى لتعزيز الحل السياسي في ليبيا، مشيرا أن أي تهديد للأمن المصري والعربي سيلقى ردا مناسبا. وقال شكري ردا على سؤال حول ما اعتبرته حكومة الوفاق الليبية أن خطاب الرئيس المصري هو إعلان حرب، قال إن حكومة الوفاق لم تحسن قراءة الموقف، وأعرب عن أمله أن تلتزم بولاياتها التي نص عليها اتفاق الإسخيرات. كما كشف شكري عن التنسيق مع القوى الدولية والإقليمية الفاعلة في ليبيا، مضيفا أن الحل العسكري هو الخيار الأخير لمصر للدفاع عن أمنها. وحول سد النهضة قال شكري إن لجوء مصر لمجلس الأمن في هذه القضية جاء بعد رفض الطرف الإثيوبي للتفاهم. في غضون ذلك بحث الرئيس الجزائري عبد المجيد تبون تطورات الأزمة الليبية مع رئيس المجلس الرئاسي لحكومة الوفاق فايز السراج، ورئيس المجلس الأعلى للدولة خالد المشري، ورئيس مجلس النواب حمودة سيالة. وقالت الرئاسة الجزائرية في البيان إن الزيارة تدخل في إطار الجهود المكثفة التي تبذلها الجزائر من أجل استئناف الحوار بين الليبيين لإيجاد حل سياسي للأزمة يقوم على احترام إرادة الشعب الليبي وضمان وحدته الترابية وسيادته الوطنية بعيدا عن التدخلات العسكرية الأجنبية. ومن جانبه أعلن المجلس الرئاسي للحكومة الليبية عقب اللقاء أن الرئيس تبون أكد أن الجزائر تقف دائما إلى جانب الليبيين، وأنه جدد دعم بلاده لحكومة الوفاق الوطني من أجل أن تجتاز ليبيا الأزمة الراهنة. وتزامنا مع هذه المواقف بحث الرئيس التركي رجب طيب أردوغان مع أمير قطر الشيخ تميم بن حمد سبل تطوير العلاقات الاستراتيجية بين البلدين. جاء ذلك خلال اتصال أجراه الرئيس أردوغان بالشيخ تميم وفق بيان للديوان الأميري القطري. وقال البيان أن الزعيمين بحثا خلال الاتصال العلاقات الاستراتيجية بين البلدين والسبل الكفيلة بدعمها. وأضاف أن الاتصال تطرق أيضا لمناقشة عدد من القضايا الإقليمية ذات الاهتمام المشترك. شدد وزير الخارجية العراقي فؤاد حسين اليوم أن من أولويات السياسة الخارجية للعراق توسيع التعاون مع دول الخليج العربي. وأشار حسين في تغريدة على حسابه في تويتر أن موقف بلاده جاء خلال اتصال هاتفي مع الأمين العام لمجلس التعاون الخليجي الدكتور نايف الحجرف، وأن ذلك يتم على أساس متوازن واحترام السيادة وعدم التدخل في الشأن الداخلي، مؤكدا أن سياسة العراق مبنية على اعتماد لغة الحوار والتفاهم لبناء علاقات متوازنة تخدم المصالح المشتركة.
من جهته اتهم رئيس الوزراء العراقي الأسبق زعيم ائتلاف الوطني إياد علاوي الولايات المتحدة بازدواجية المعايير، وكتب في تغريدة أن الولايات المتحدة تقول إنها تريد علاقة استراتيجية مع العراق وتجري اللقاءات والحوارات وهي حريصة على الأمن والسلم في المنطقة، وتساءل عن أسباب التزامها الصمت إزاء اعتداءات تركيا وإيران على بلاده. قتل 2 من عناصر الحشد الشعبي وأصيب 5 اليوم في هجوم نفذته مجموعة مسلحة تابعة لتنظيم داعش الإرهابي جنوبي تكريت حسب ما أفاد مصدر أمني عراقي. وقال العقيد محمد البازي من قيادة الشرطة في محافظة صلاح الدين العراقية أن مجموعة مسلحة يعتقد أنها تنتمي للتنظيم الإرهابي هاجمت نقاطا متقدمة في حوض نهر دجلة قرب ناحية مكشفة جنوب تكريت، ما أدى إلى سقوط قتيلين وإصابة 5 آخرين. وأضاف البازي أن المهاجمين عبروا نهر دجلة من نقطة الزلاية شمالي منطقة الهجوم وتسللوا من محاذاة النهر حتى باغتوا النقاط المتقدمة وأطلقوا نيرانهم من أسلحة رشاشة متوسطة وخفيفة، ثم انسحبوا إلى الضفة الأخرى من النهر على طريق زورق كان ينتظرهم. أكدت السفيرة الأمريكية لدى الكويت إلينا رومانسكي أن التوصل إلى حل دائم للنزاع الخليجي هو مفتاح إحلال الاستقرار والأمن الإقليميين، لافتة أن بلادها ستواصل دعم الجهود الكويتية للوصول لحل دائم وقريب للأزمة الخليجية. وقالت رومانسكي إن بلادها ستعمل على حث كل الأطراف المعنية على خوض محادثات جدية لإنهاء النزاع، مشيدة بجهود الكويت بقيادة أميرها الشيخ صباح الأحمد التي وصفتها بالمدروسة والمتواصلة لتحقيق وحدة الصف الخليجي. كما أعربت السفيرة الأمريكية عن تقدير أمريكا بشدة لإسهامات الكويت وجهودها الدبلوماسية على صعيد حل النزاعات وإحلال السلام، متطلعة أن يواصل البلدان الصديقان العمل معا في إطار شراكاتهما المتينة في هذا المجال. قالت الحكومة اليمنية في المنفى إن المجلس الانتقالي الجنوبي نفذ انقلابا مكتمل الأركان في محافظة سقطرى في أقصى جنوب شرق البلاد. وحذر وزير الخارجية في حكومة المنفى محمد الحضرمي من أن استمرار ما وصفه بتمرد المجلس الانتقالي دون رادع سينهي ما تبقى من أمل في تنفيذ اتفاق الرياض، مشددا أنه لا يمكن القبول أن يكون اتفاق الرياض ذريعة لاستمرار هذا التمرد المسلح أو أن يكون أداة ضغط لشرعنة من يصر على انقلابه. ونقلت وكالة الأنباء اليمنية الرسمية عن مصدر مسؤول في حكومة المنفى أن ما أقدمت عليه قوات ما يسمى المجلس الانتقالي في أرخبيل سقطرى قود مؤسسات الدولة في المحافظة، داعيا التحالف العربي بقيادة السعودية إلى إلزام المجلس بإيقاف العبث والفوضى والاعتداء الذي تقوم به قوات المجلس وتنفيذ بنود اتفاق الرياض. وحسم البيت الأبيض خلال أيام موقفه بشأن ضم إسرائيل أراضٍ فلسطينية بالضفة الغربية، وهي الخطوة التي تلقى رفضا عربيا ودوليا على جميع المستويات. وقالت تقارير إعلامية نقلا عن مصادر أمريكية وإسرائيلية أن البيت الأبيض سيعقد خلال الأيام القريبة المقبلة اجتماعات رفيعة المستوى لمناقشة ما إذا كان سيتم منح الضوء الأخضر للحكومة الإسرائيلية لتنفيذ هذه الخطة. وأضافت المصادر أنه من المتوقع أن تعقد الاجتماعات يوم الاثنين أو الثلاثاء، ويشارك فيها الصهر الرئيس الأمريكي وكبير مساعدي جاريد كوشنر ووزير الخارجية مايك بومبيو ومستشار الأمن القومي روبرت أوبراين وسفير الولايات المتحدة في إسرائيل ديفيد فريدمان الذي من المتوقع أن يتوجه إلى واشنطن للمشاركة في الاجتماع. وكان الناطق باسم الرئاسة الفلسطينية نبيل أبو ردينة حذر من أن الأيام العشر القادمة حاسمة لتحديد مصير عملية السلام بأسرها، مضيفا أن الجهود الأردنية الفلسطينية تسير في الاتجاه الصحيح. وقال أبو ردينة أن الرسالة التي بعث بها العاهل الأردني الملك عبد الله الثاني إلى الرئيس محمود عباس تؤكد الموقف الأردني الثابت المتمثل أن البلدين في خندق واحد، ولا يمكن تحقيق السلام دون إقامة دولة فلسطينية وعاصمتها القدس الشرقية. وشدد على الرفض القاطع للبلدين لأي خطوة إسرائيلية أحادية الجانب فيما يتعلق بعملية الضم، مؤكدا التمسك بحدود عام 67 والقدس عاصمة لها والخرائط الفلسطينية المدعومة عربيا.
قال حنا عيسى الأمين العام للهيئة الإسلامية المسيحية لنصرة القدس والمقدسات إن هناك مخططا إسرائيليا يهدف إلى تحويل القدس خلال الأعوام المقبلة إلى مدينة يهودية مركزية. وذكر عيسى أن إسرائيل تواصل إجراءات تهويد المسجد الأقصى عبر تحويله لمتحف من خلال أعمال الحفر تحته، إضافة لطرح مناقصات لبناء المزيد من الوحدات الاستيطانية في مختلف أحياء القدس. واعتبر أن الانتهاكات الإسرائيلية الجسيمة للممتلكات التاريخية والدينية والثقافية في القدس هي اعتداء على التراث الثقافي والحضاري للمدينة وتعديا صارخا على قواعد القانون الدولي والشرعية الدولية. وأكد عيسى أن السيادة الفعلية التي تفرضها إسرائيل على القدس بالقوة العسكرية بحكم الأمر الواقع لا تكسبها الشرعية بسبب رفض المجتمع الدولي لها. في تطورات جائحة كورونا، قال الرئيس الأمريكي دونالد ترامب يوم أمس لآلاف من أنصاره أنه طلب من المسؤولين الأمريكيين إبطاء اختبارات الكشف عن الوباء، واصفا إياها أنها سلاح ذو حدين أدى إلى اكتشاف عدد أكبر من حالات الإصابة. وأشار ترامب أمام حشد انتخابي في ولاية أوكلاهوما أن الولايات المتحدة أجرت الآن اختبارات ل 25 مليون شخص، وهو ما يزيد بكثير عن دول أخرى. بدوره أكد مسؤول في البيت الأبيض أن ترامب كان يمزح بشأن دعوته لإبطاء الاختبارات. إلى ذلك أصيب 6 من أعضاء حملة الرئيس ترامب بفيروس كورونا وتم وضعهم في الحجر الصحي. وعربيا أعلنت وزارة الصحة الكويتية اليوم تعافي 514 إصابة بمرض كوفيد-19 في البلاد خلال 24 ساعة الماضية، ليبلغ بذلك إجمالي عدد حالات الشفاء من المرض 31240 حالة. وقالت الوزارة في بيان لها أنه تأكد تماثل تلك الحالات للشفاء بعد إجراء الفحوصات الطبية اللازمة والخطوات المتبعة بهذا الشأن. هذا وكشفت الأزمة الاقتصادية الحادة الناتجة عن مخلفات وباء كورونا والهبوط الحاد لأسعار النفط أن سلطنة عمان غير قادرة على تجاوز محنتها دون دعم من العمق الخليجي في شكل حزمة إصلاحات عاجلة على شاكلة خطة الإنقاذ التي تم اعتمادها لدعم اقتصاد البحرين في عام 2018. وتقول أوساط خليجية أن الظروف باتت مهيئة الآن أمام السلطنة لمد جسر مع أشقائها في ظل حكم السلطان هيثم بن طارق، الذي أكد منذ الخطاب الأول لمباشرة مهامه على أولوية العمق الخليجي، وهو ما من شأنه أن يرفع الالتباس الذي طبع مواقف السلطنة في مرحلة سابقة بانفتاح مبالغ فيه على إيران بدأ أكثر في خدمتها. بدأ صباح اليوم وصول مواطنين فلسطينيين عالقين في مصر إلى معسكر نعيمة شرق الضفة الغربية. وقال مدير شرطة معبر الكرامة العقيد مصطفى دوابشة أنه من المتوقع اكتمال وصول 270 مواطنا عالقا في مصر إلى معسكر الأمن الوطني في أريحة لإجراء الفحوصات اللازمة لهم من فيروس كورونا. ووصلت الدفعة الأولى من العالقين إلى أريحة التي شملت 30 مواطنا، حيث باشر أفراد من شرطة المعابر بتسجيل أسمائهم وتسهيل وصولهم وتحويلهم إلى الطواقم الطبية العاملة في معسكر الأمن الوطني. ترأس المندوب الدائم للمملكة العربية السعودية لدى الأمم المتحدة السفير عبد الله المعلمي الاجتماع الافتراضي ال20 للمجلس الاستشاري لمكتب الأمم المتحدة لمكافحة الإرهاب. وشدد المشاركون في الاجتماع على ضرورة إعداد وثيقة جديدة لإطار البرنامج الاستراتيجي متعدد السنوات والاطلاع على برنامج مركز الأمم المتحدة لمكافحة الإرهاب الرائد لدعم الدول الأعضاء في مقاضاة الإرهابيين المشتبه بهم وإعادة تأهيلهم وإدماجهم بما فيهم المقاتلون الإرهابيون الأجانب وأسرهم. جدد الرئيس الأمريكي انتقاده لألمانيا خلال أول تجمع جماهيري له منذ بداية أزمة انتشار وباء كورونا، مؤكدا خططه الرامية لسحب نحو 10,000 جندي أمريكي من ألمانيا. وأضاف ترامب أن ألمانيا تدين لحلف شمال الأطلسي الناتو ب$1 مليار بسبب عدم كفاية نفقات الدفاع خلال
والعشرين عاما الماضية. وفي سياق متصل وجه ترامب انتقادا لخط أنابيب الغاز نورد ستريم 2 المخطط له عبر بحر البلطيق الذي من شأنه نقل الغاز الطبيعي من روسيا إلى ألمانيا. يشار أن ترامب ينتقد منذ فترة طويلة ألمانيا لكونها لا تحقق الهدف المنشود لحلف الأطلسي بالنسبة لنفقات الدفاع. والآن إلى النشرة الاقتصادية مع محمد سمير. مساء الخير. نشرة اقتصادية لهذه الساعة من صوت العرب. بداية دائما بأهم العناوين. السعودية تخطط لتدشين صندوق للتنمية السياحية برأس مال يقدر بنحو 4 مليارات دولار. البنك الأوروبي لإعادة الإعمار يمنح مصر قرضا بقيمة 100 مليون دولار لدعم مشروعات القطاع الخاص. وأسعار المستهلكين في الأردن تنكمش بنحو 20% خلال مايو الماضي بدعم من تراجع بعض السلع. رجعت مؤشرات البورصات العربية والخليجية خلال تداولات اليوم بعدما انخفضت أسواق السعودية دبي أبو ظبي وبورصتا مصر وقطر. في المقابل سعرت أسواق الكويت البحرين ومسقط. تخطط السعودية لتدشين صندوق للتنمية السياحية برأس مال مبدئي يقدر بنحو 4 مليارات دولار من أجل تنشيط القطاع وتنويع مصادر الدخل بعيدا عن النفط. وقالت وزارة السياحة السعودية اليوم في بيان لها إن الصندوق الجديد سيطلق أدوات استثمار في الدين والأسهم لتطوير قطاع السياحة بالتعاون مع بنوك خاصة وبنوك استثمار. وكان وزير السياحة السعودي أحمد الخطيب قد أكد في اليومين الماضيين أن النشاط السياحي سيستأنف اليوم بعد التوقف الذي جاء بسبب جائحة كورونا. ارتفعت موجودات البنوك العاملة في قطر بنسبة 29% خلال مايو الماضي لتسجل تريليون و560 مليون ريال. وأرجع مصرف قطر المركزي هذا الارتفاع إلى زيادة الائتمان المحلي إلى 988 مليار ريال وزيادة الاستثمار المحلي إلى 168 مليار ريال، فضلا عن ارتفاع أرصدة البنوك لدى المصرف إلى 83 مليارا و200 مليون ريال. قال الرئيس التنفيذي لمجموعة موانئ دبي العالمية سلطان بن سليم إن المجموعة تسعى إلى المزيد من الاستحواذات المدرة للإيرادات خلال الفترة المقبلة. وأشار بن سليم إلى أن أزمة فيروس كورونا عرقلت حركة التجارة العالمية التي تعتمد بنسبة 80% على عمليات النقل البحري، ما أدى إلى شل سلاسل الإمداد وتخفيض الواردات والصادرات العالمية، مؤكدا أن التجارة التي تقوم بها مجموعته عبر 82 من الموانئ التابعة لها والمحطات والمراكز اللوجستية تراجعت بنسبة 4% خلال الربع الأول من العام الجاري. وافق البنك الأوروبي لإعادة الإعمار والتنمية على تقديم تمويل للبنك التجاري الدولي في مصر بقيمة 100 مليون دولار بهدف إعادة إقراضه لمشروعات القطاع الخاص في مصر. وأوضحت وزيرة التعاون المصرية رانيا المشاط أنه سيتم تخصيص تمويل للشركات الصغيرة والمتوسطة لمساندتها في سد احتياجاتها نتيجة الآثار الاقتصادية السلبية لفيروس كورونا. من جهة أخرى قالت وزيرة الصناعة المصرية نيفين جامع أن تمويل مشروعات تحسين البنية التحتية في مصر خلال الفترة من يوليو 2014 وحتى مايو الماضي بلغت أكثر من 2.3 مليار جنيه.
كشف وزير البترول المصري طارق الملا أن ال12 اتفاقية التي تمت مع عدد من كبريات الشركات العالمية في شرق وغرب المتوسط بلغت استثماراتها أكثر من مليار دولار. وأوضح الملا أن الاتفاقيات الجديدة التي أقرها مجلس الوزراء المصري مؤخرا والمقرر عرضها على البرلمان لاستكمال إجراءاتها القانونية تعكس التنوع والتطور والنجاح الذي حققه قطاع البترول المصري على مدار السنوات الماضية. وضعت الحكومة المصرية خطة منذ عام 2014 تستهدف زيادة أسعار الكهرباء تدريجيا لترشيد الدعم وإيصاله لمستحقيه. وفي هذا السياق أعلنت وزارة الكهرباء والطاقة المتجددة عن المرحلة السابعة من تعريفة استهلاك الكهرباء للقطاع المنزلي للعام المالي الجديد. الزميلة إيناس حمدي والتقرير التالي. أعلنت وزارة الكهرباء والطاقة المتجددة المرحلة السابعة من تعريفة استهلاك الكهرباء للقطاع المنزلي للعام المالي 2020 و2021، حيث سيتم زيادة الأسعار بنحو 19.1%، الأمر الذي أثار جدلا كبيرا خاصة في ظل الأزمة الاقتصادية الطاحنة التي خلقتها أزمة كورونا. الدولة في قطاع الكهرباء من 2016 وضعت برنامج على مدار 3 سنين لرفع الدعم كامل عن أسعار الكهرباء. المفروض كان انتهى السنة اللي فاتت. السنة دي في 2020 كنا بدأنا مرحلة جديدة. رئيس عبد الفتاح السيسي عرف أو لما أرى أو درس الموضوع ده ليه طبعا ده بيمثل عبء كبير على المواطن، طلب مد الدعم 3 سنين لينتهي في 21. وبدأت خطة ترشيد دعم الكهرباء عام 2014 وكان مخططا أن تنتهي في يوليو 2019 بتحرير الأسعار من الدعم بشكل كامل ومحاسبة المواطن بسعر تكلفة الكيلووات. أسعار الكهرباء طبعا كانت قبل الفترة اللي فاتت كانت منخفضة جدا في مصر، وكان اللي بيستفيد منها الطبقات الأكثر استهلاكا أو الأكثر غنى. محدود الدخل أو الطبقات الفقيرة اللي هي استهلاكها ما بين كيلو وات ال 200 كيلو بتستفيد بدعم كامل من شرائح الكهرباء. الدولة تتحمل الجزء الأكبر من فاتورة الاستهلاك وهم بيتحملوا الجزء القليل. ولكن مع ارتفاع سعر الدولار خلال عام 2017 وجه الرئيس السيسي بمد خطة رفع الدعم إلى 8 سنوات بدلا من 5 سنوات لتخفيف العبء عن المواطنين، وبالفعل وضعت الوزارة خطة جديدة تمتد عملية رفع الدعم فيها حتى يوليو 2021. إيناس حمدي، صوت العرب، القاهرة. انكمشت أسعار المستهلكين في الأردن بنحو 20% على أساس سنوي في مايو الماضي بعد ارتفاعها بواقع 15% في إبريل السابق، بينما بلغ خلال الأشهر ال5 الأولى من العام الجاري نحو 21%. وأظهرت بيانات دائرة الإحصاءات العامة الأردنية اليوم أن شرائح النقل والوقود والإنارة ساهمت بشكل رئيسي في الانخفاض السنوي للأسعار، في حين ارتفعت على نحو خاص أسعار الخضروات والبقول الجافة والمعلبة والألبان ومنتجاتها. كشف تقرير جديد للبنك الدولي أن الأزمة السورية والتي بدأت عام 2011 أثرت سلبيا على اقتصاديات الدول المجاورة لها في منطقة المشرق العربي مثل الأردن والعراق ولبنان، التي عرفت ارتفاعا في نسبة الفقر والبطالة وتراجعا في مستوى الخدمات العامة. وأوضح التقرير أن تأثير النزاع السوري على اقتصاديات العراق والأردن ولبنان أكبر بكثير مقارنة بحالات مماثلة عبر العالم خلال السنوات الأخيرة، مضيفا أن النزاع لم يتسبب فقط في إثقال كاهل ديون دول المنطقة، بل أدى إلى تراجع النمو الاقتصادي السنوي بنسبة 21% في العراق و1.16% في الأردن و1.17% في لبنان، ورفع نسبة البطالة في الدول الثلاث لمستويات قياسية. قال الرئيس الأمريكي دونالد ترامب إنه سيعلن قيودا جديدة على التأشيرات خلال اليومين المقبلين لمنع دخول عمال أجانب معينين وحماية الأمريكيين الذين يعانون من سوق العمل التي دمرتها جائحة فيروس كورونا. من جانبهم أكد منتقدون أن الرئيس ترامب يستغل الجائحة لتحقيق الهدف الذي يسعى إليه منذ فترة طويلة،
وهو الحد من الهجرة إلى الولايات المتحدة، والذي يمثل موقفه الصارم تجاه الهجرة محور حملته الانتخابية. تعد الحكومة الإيرانية خطة لعرض خصومات على بعض شركات الطيران الأجنبية التي تستخدم مجالها الجوي، وذلك بعد تراجع حركة الملاحة بسبب فيروس كورونا والهجوم الصاروخي على قوات أمريكية في العراق، والذي أدى إلى تحطم طائرة ركاب أوكرانية. وقال ناصر أغاي مدير شركة المطارات والملاحة الجوية الإيرانية أن الخصومات ستذهب لأكبر 8 شركات تقدم رسوم المرور، والشركات التي تزيد رحلاتها بواقع 20%، مضيفا أن إيران لا تخطط لخفض عام في الرسوم. كشف نائب رئيس البنك الإفريقي للتنمية خالد شريف عن تراجع الناتج المحلي الإجمالي للقارة الإفريقية بنسبة 3% خلال العام الجاري بسبب أزمة تفشي فيروس كورونا. وأشار شريف إلى أن القارة تتعرض لعدة صدمات، بدءا من انهيار أسعار النفط وتراجع عائدات السياحة والدخول المحلية جراء غلق الحدود وإجراءات الحجر، موضحا أن اقتصادات دول غرب إفريقيا تعاني أيضا من تراجع الأسعار العالمية للإنتاج الزراعي مثل الكاكاو والبن. وكان البنك قد أطلق في إبريل الماضي حزمة تسهيلات ائتمانية بقيمة 10 مليارات دولار لمساعدة الدول الإفريقية في مواجهة الآثار الاقتصادية لجائحة كورونا. والآن مع بيان بأسعار العملات والمعادن الثمينة والنفط. نهاية نشرتنا الاقتصادية، وعودة إلى داليا. شكرا لك محمد، والآن إلى ناصر والنشرة الرياضية. أهلا بك داليا، مساء الخير. مشاهدينا في صوت العرب، نتابع في النشرة الرياضية. العراق يفقد ثاني أساطيره في كرة القدم عبر التاريخ جراء الإصابة بوباء كورونا، واللاعب الدولي السابق أحمد راضي يلحق بمواطنه علي هادي في شهر واحد. مدرب المنتخب اليمني للناشئين يؤكد أن المنافسة مفتوحة في نهائيات كأس آسيا المقبل، ويسعى إلى ضمان إعداد مناسب لمواجهة منتخبات المجموعة الثانية. الشارع الرياضي في مصر يدلي بدلوه حيال عودة السويسري رينيه فايلر لموقعه مجددا، والنادي الأهلي يترقب حسم موقف المدرب قبل انطلاق الموسم الجديد. أهلا بكم. أكد رئيس الاتحاد الآسيوي لكرة القدم الشيخ سلمان ابن إبراهيم الخليفة التزام المنظومة بدعم قضايا اللاجئين وتبني الخطط والبرامج الرامية إلى مساندتهم وتعزيز اندماجهم في المجتمعات الآسيوية. وأشار الخليفة إلى أن نحو 37,000 لاجئ استفادوا من برامج المسؤولية الاجتماعية، تلك التي تبنتها مؤسسة الحلم الآسيوي خلال السنوات الثلاثة الماضية بالتعاون مع المنظمات المعنية. وأضاف رئيس الاتحاد القاري أن كرة القدم تملك القدرة على نشر الأمل والوصول إلى المجتمعات الأكثر حاجة، موضحا أن الاتحاد يحمل مسؤولية تسخير اللعبة لتعليم وتمكين اللاجئين. أعلنت في العراق صباح اليوم الأحد وفاة النجم الدولي السابق أحمد راضي في العاصمة بغداد إثر تدهور حالته الصحية متأثرا بإصابته بعدوى وباء كورونا المستجد. وجاءت وفاة الأسطورة العراقية قبل إنهاء إجراءات نقله إلى الأردن لاستكمال مرحلة العلاج، خصوصا وأنه أدخل في وقت سابق أحد مستشفيات العراق بعد الاشتباه بإصابته بالفيروس التاجي. وتأتي وفاة راضي بعد أسابيع قليلة على وفاة اللاعب الدولي السابق علي هادي لذات السبب، علما بأن راضي يعد أحد أساطير الكرة العراقية وصاحب الهدف الوحيد للأسود الرافدين في تاريخ نهائيات كأس العالم.
حسم رئيس المجلس الأعلى للشباب والرياضة البحريني الشيخ نصر بن حمد آل خليفة الجدل المثار حول تحويل الأندية الوطنية إلى شركات تجارية مستقلة في ظل صعوبة مواكبة بعضها التغيير المطلوب. وأكد الخليفة أن المشروع سيكون اختياريا وليس إجباريا بناء على دراسة مقدمة من الأندية، موضحا أنه سيساهم في الاتجاه مباشرة إلى صناعة الرياضة وفتح آفاق جديدة. وأوضح رئيس المجلس أن المشروع يهدف إلى الاستفادة من دعم صندوق العمل والبنوك، فضلا عن الفرص الاستثمارية مع القطاع الخاص لتعزيز دعم الاقتصاد وتطوير القطاع الرياضي. عوض نادي غزة الرياضي هبوطه إلى مصاف أندية الدرجة الأولى في فلسطين بمواصلة مشواره الناجح في بطولة الكأس لأندية القطاع بفوزه على نادي الهلال بهدف من دون مقابل وبلوغ نصف نهائي المسابقة في موسم استثنائي. ويدين الرياضي بالفضل في هذا الانتصار إلى لاعبه فرج جندية الذي سجل هدف فريقي والمباراة الوحيد مع انتصاف الشوط الأول. وتوقفت مسابقة كأس فلسطين في 9 من مارس المنصرم بسبب انتشار جائحة كورونا، علما بأن أندية الصداقة وشباب رفح ونماء من الدرجة الثانية تأهلت أيضا إلى المربع الذهبي. وصف مدرب منتخب اليمن للناشئين محمد النفيعي نتائج قرعة نهائيات كأس آسيا التي وضعت المنتخب الوطني اليمني ضمن المجموعة الثانية مع سلطنة عمان وطاجكستان والإمارات، وصفها بالمتوازنة في ظل تقارب مستويات المنتخبات التي حلت إلى جانب اليمن، مؤكدا أن المنافسة مفتوحة بين المنتخبات الأربعة للتأهل من دور المجموعات. أوضح النفيعي أنه وبعد معرفة المنتخبات فإن الهدف يبقى ضمان توفر إعداد مناسب للنهائيات، خصوصا في ظل معايشة الظروف الصعبة جراء تفشي جائحة كورونا، مشيرا إلى أن الجهاز الفني أمام مهمة تجهيز اللاعبين نفسيا وبدنيا وفنيا. استطلعت المراسلة الرياضية لدى مكتب صوت العرب في القاهرة الزميلة رباب سعيد آراء عديد المواطنين في الحقل الرياضي والمهتمين بالشأن الكروي حول إمكانية عودة المدرب السويسري ريني فايلر للإشراف مجددا على الفريق الأول لكرة القدم في نادي الأهلي المصرية، في ظل الأنباء المتواترة حاليا حول تخليه عن مهمته واستمراره في موطنه بعد تلقيه عرضا مغريا لتدريب أحد الأندية العريقة هناك اعتبارا من الموسم الجديد. بنتمنى ان احنا نرجع الدوري تاني، والمدرب اللي هو فايلر دوت يعني هو كويس مش وحش، وفضل مع الاهلي فتره كويسه يبقى كويسه برده، بس احنا عايزين الاحسن اللي هو يقدر يتكافئ مع اللعيبه الاول قبل الاداريين. نرجع تاني افضل طبعا. احنا بالنسبه لجماهير النادي الاهلي بالنسبه للحاجه اللي عملها مع النادي الاهلي طبعا تكون افضل رجوع افضل للنادي الاهلي. انا شايف ان هو كان مؤثر، يعني احنا نبص حتى للفترات اللي قبليه، شوف الاهلي كان مستواه عامل ازاي بنفس التيم بنفس اللعيبه حتى مثلا مع لاسارتي، لكن الصراحه فايلر لما مسك الاهلي عمل شكل، عمل اداء، عمل توليفه بين اللعيبه، ما بقاش فيه يعني انفلات قوي مثلا ايه في اللعيبه في سهراتهم في خروجاتهم، بقى في شده، بقى في حب بين الفريق الصراحه، لا بقى في للاهلي رجعت شخصيه النادي الاهلي تاني. فايلر تمام، هو مدير فني كويس، عمل نتائج كويسه مع الاهلي واتمنى ان هو يرجع. هو مدير فني كويس محترم، لمم اللعيبه حواليه، لو سافر اكيد يعني النادي الاهلي مش اي حد يقدر ان هو يروح وما يرجعش، يعني النادي الاهلي فخر لاي حد، واي حد يعني يفخر ان هو يدرب النادي الاهلي. هو اكيد هيقبل بالعرض اللي هيتقدم له في سويسرا، مش هيرجع تاني مصر، لان الاوضاع في الكوره لسه يعني اكيد ما فيش رجوع في الوقت الحالي، ضمن فتره شويه على ما الكوره ترجع تاني والجماهير. النادي الاهلي تمام نادي عريق وليه اسم كبير، من طبعا هو احسن نادي في مصر كلها، سواء وجود فايلر ما وجودش فايلر دي حاجه مش هتاثر على مسيره النادي الاهلي وبطولاته، هتكمل زي ما هي، لكن هو هيكمل في سويسرا، يكمل في سويسرا. احنا عندنا النادي بتاعنا ممكن باي مدرب مصري ممكن يبقى احسن بكتير ويوصل لبطولات اكتر ان شاء الله. ممكن يرجع وممكن ما يرجعش، بس النادي الاهلي اي مدير فني اي مدرب اي جهاز هينجح مع النادي الاهلي. بالنسبه لفاينر ده بصراحه يعني هو راجل ممتاز، وشفنا منه نتائج جميله جدا، وانقذ في مده قصيره زي ما احنا عارفين طبعا، والراجل ده طبعا المدرب الكويس مش ممكن يتعوض. وبالنسبه للنادي الاهلي طبعا جاب مدربين زي هيدوكوتي والناس دي، يعني النادي الاهلي دايما بيجيب مدربين تستحق بصراحه ان الواحد طبعا يحبها.
حدد المجلس العالمي لرياضة السيارات الرزنامة المبدئية لموسم 2020-2021 للسيارات الكهربائية التي تحتوي على 14 سباقا. هذا وقد أعلن من جهة وزير الرياضة السعودي الأمير عبد العزيز بن تركي الفيصل استضافة المملكة سباق جائزة الدرعية ضمن منافسات فورمولا إي للسيارات الكهربائية يومي 26 و27 من فبراير 2021. أكد الفيصل أن لدى بلاده القدرات والإمكانات اللازمة لضمان نجاح الفعاليات الكبرى، مشيرا إلى أنه حان الوقت فعليا لتنظيم الأحداث العالمية والمنافسة على الفوز بها. مشاهدينا، ختام نشرة الأخبار الرياضية. شكرا لحضراتكم على المتابعة. إليك داليا. شكرا لك ناصر. والآن إلى درجات الحرارة المتوقعة في عدد من المدن والعواصم العربية. وفي الختام نذكر بأبرز العناوين. أمريكا تثني على التحرك المصري والسعودية تعتبر أن أمن مصر هو جزء لا يتجزأ من أمن المملكة، والجزائر تواصل جهودها لحل الأزمة الليبية سياسيا في ملف بات أقرب إلى الحسم العسكري بعد أن لوح الرئيس المصري عبد الفتاح السيسي بالتدخل المباشر لمواجهة التمدد التركي. مصادر سياسية مصرية تقول إن خطاب الرئيس السيسي يهدف إلى التأكيد بأن بلاده ليست في موقع ضعف وأنها قادرة على حماية حدودها الغربية وعمقها الاستراتيجي داخل الأراضي الليبية. البيت الأبيض الأمريكي يحسم خلال أيام موقفه من مشروع إسرائيل ضم أراضٍ فلسطينية في الضفة الغربية، والرئاسة الفلسطينية تحذر من أن الأيام العشرة القادمة حاسمة لتحديد مصير عملية السلام بأسرها، والأردن يؤكد أنه لا سلام دون إقامة الدولة الفلسطينية وعاصمتها القدس الشرقية. وزير الخارجية العراقي يؤكد أن توسيع التعاون مع دول الخليج العربي يعد من أولويات السياسة الخارجية لبلاده، والسفيرة الأمريكية لدى الكويت تشدد على أن التوصل إلى حل دائم للنزاع الخليجي هو مفتاح إحلال الاستقرار والأمن الإقليميين. الرئيس الأمريكي دونالد ترامب يحث على إبطاء اختبارات الكشف عن كورونا، يصفها أنها سلاح ذو حدين، والجائحة تدفع إلى تقارب عماني أكثر مع جيرانها الخليجيين.
وللمزيد تابعونا دائما على صوت العرب TV.com. في أمان الله.